Sport. يا vas-y روح قبالة، ça va chauffer اليوم الهبالة. L'artiste راهو في حالة، راهو قاطع راهو حراقة. Les kamikazes تاع البابور، رانا رايحين في ال hors-bord. Vas-y قلع allez sans retour، بدات الخلعة راهو جاك l'essence. هاجو الحراقة اليوم la souffrance، كونك هاني هادي caméra cachée. جدو حسن هو اللي وصاني، هادي كاميرا فيها بزاف المعاني. حراقة واعرة علاش تعاني، ريح معنا في بلادك ماشي براني. لا فيزا لا passeport، تحويسة في البابور، في ال danger راك الدور، تحويسة في البابور. ضيف حلقة اليوم اللاعب الدولي ولاعب مولودية العلمة بالخاطر مختار. ما نطولش عليكم، نخليكم تشوفوا. مساء الخير عليكم، bonsoir. تحويسه في بابور، اليوم معاكم حنهضروا على موضوع حساس، موضوع الحرقه. Un chanteur artiste محبوب اللي تحبوه بزاف، ميستر ابي، ومعاه شكون؟ Un footballeur اللي رفع العلام تاع الجزائر. Alors joueur du club العلمة، en plus تاني équipe nationale، ومازال الخير القدام. ان شاء الله يا ربي. إن شاء الله. نشكركم على الدعوه، ça fait un grand plaisir كي نكونوا هكا ensemble مع خاوتنا وكل شيء. بصح نهضروا على un sujet يعني اللي يقيس les jeunes algériens، هو الحرقه. Bien sûr، كي جا des fois حنا كنا كان كاين واحد الوقت كنا الحرقة ما نسمعوش بها، des fois هكا ومين تسمع، بصح دروك تما ولات بزاف. انا واش نقول لك، انا كي نسمع الناس هكا راحوا والله غير يغيظوني، parce que نحس روحي انا في بلاصتهم، شغل نحس واش غادي يصرى بهم. حنا des fois هكا تفواياجي في الطيارة سواء ولا في ال bateau، بصح تشوف هكا وتكون. انا واش نقول لك، ان شاء الله كيما يقول لك ان شاء الله ربي يهديهم، parce que هذه بلادنا فيها كل خير. Des fois واحد باش يوصل، واحد يلاقي يتعب ويلاقي يسوفري باش يوصل هذا الشيء، ما حتى حاجة ما جات كيما هكا. صح. ان شاء الله انا نقول لهم ربي يهديهم ان شاء الله وربي يوفقهم. Pourquoi pas رانا هنا كيما قال لك حنا كاع جزائريين وكاع مسلمين، نتعاونوا ان شاء الله ونعاونوا هاد الناس كيما هكا ان شاء الله. معانا les témoins، هادو les jeunes اللي راهم قدامكم حرقوا. عندنا مروان واحمد. مروان، حكينا حكايتك. اليوم والله غير بعت ال moto باش جيت، فرحت كي عيطتينا له البارح، فرحت انا وصاحبي ما نكذبش عليك، surtout كي زدتي قلتي لنا نعاونوكم. معليش ما نخرجوش على الموضوع. خويا مروان، اخر حرقه ديالك كيفاش صرات؟ كنت مع صاحبي هذا وليد حومه جاري. احكي لها الاخرى كيما دخلنا ب contre. في عمره 45 سنه، لا خدمة لا صدمه، ما كاين والو. هذا يواسي هكذا 500، هذا يضرب واحد بغرة في 300، ماشي كيما حالنا حنا. لا راك مع professionnel footballeur، ماشي تقول لي بلي كيضرب الغراف خويا، d'accord. انا واش نقولها، parce que حنا des joueurs، انا تاني ما وصلتش غير كيما هكا، تعبت سوفريت بت برا، درت بزاف صوالح، بصح ما شاولا درت في راسي un but باللي نوصل ديك الحاجه، وصلت الحمد لله، شديت في ربي والحمد لله ربي وفقني. ربي عمرها ولا تكون بالنية ولا يخيبك. اخدم الفلاحه، لا ما تخدمش الفلاحه، فوات تشوفهم كاين البطاطا. انت تخدم الفلاحه؟ اه. انت تغني تدي مليار تقول اخدم الفلاحه. يضربها شوف والراب هكذا 300 مليون، ما تقدرش بيها، راه نخدم فلاحه. تخدم البطاطا في واد سوف، وش بك وش بك؟ هذا في واد سوف. Bon معليش، عندنا فاصل موسيقي ثم نعود بعد هذا الفاصل، pause musicale en compagnie de mister ابي. حندوزو le clip تاع ابي اللي يحكي على الحرقه. À tout de suite. تحويسة في البابور. يا المختار غير شوف الكليب ويا هذا واش راه جايك، هيا شوف. مروان واسمه مروان يا خو، واش بيه صاحبك راح يسوق البابور، قول له واش حايل. مروان نوض برك، خلي الشيف يسوق. بالك عم بالك طومبونا سي محمد. بالعقل بالعقل. بابور. هذا بابور ما تقصوه. الله يبارك بابور تاعك. بصح تكون عندك واحد كيما هذا تروح شو تروح دير؟ روحنا دير. وصلت من رمية وندخل. يروح تقعد في بلاصتك، روح ما تعطيني والو، اقعد في بلاصتك ما تهدرش. مسيو مروان. هيطلع مروان هيطلع. مروان لا لا راسه يابس. مروان. ما تهدرش معاه. خليه يهضر معاه هو. يا مروان مروان. راني جاي راني جاي. واش بك خويا العزيز؟ واش بيك خويا العزيز؟ واش غير باللي بيع دخل. هيا روح خويا روح. روح اقعد لي كندير. مروان. مروان. وشنو هذا في يدك؟ شنو مروان. هذا لو في يدك مروان؟ صح وشنو لو في يدك مروان؟ يا نحكوا نقصروا تكبر علينا خو، انا حابين نحكوا معك ما باليش عنده في يده هنايا. ما تروحش. تروح ولا ما تروح؟ انا اروح شنو نخرج. هاي صح، هاي طريقي، هاي هكا انتيك. ما تشوفش فينا حنا في وجهنا حنا يا مروان. اهضر معاهم بالعقل. قول ما تشوفش فينا حنا. شوف نقول لك صح بعت ال moto 6 ملايين. خاصك دراهم، خاصك دراهم. شوف هضر معاك كي نخرجوا انا ورايا انا نتهلا فيك صاي، كونك مهني كاع. شنو خاصك؟ نعاونو صاحبي، نعاونوك. خاصك فيزا، خاصك فيزا قدام الرجال، قدام الرجال. لا راه يديك صفي لك انا passeport، انا نجيب لك فيزا والله غير لا جبتها لك. انا صفي لك. اسمعني صلي على النبي. انا والله غير تخيل انا نسيبي خويا مختار واش كاع راح دير لهم الفيزا؟ انا جبت له الفيزا، انا joueur يعطوها لي. ليك انت. ماشي ليا انا جبت له الفيزا. ها ما يفهمش. وانا chanteur. فهمني. ندير concours تغني معايا. فيزا انا نديرك باللي joueur معايا. كاع ما كاين والو. انا chanteur concours انت تغني نديك معايا خو. اليوم occasion. نقول لك واش نديرك. والله ما راطيها يا نديرك زعما دي جي تاعي. والله ما راطيها صاحبي. démarrer ولا لا؟ بابور بابور. الله يهديكم وين démarrer؟ معليش ما نفتحش يا خويا. وين démarrer خويا؟ غير ما تهضرش. غير ما كان. خويا وين démarrer؟ مانيش نهضر معاك يا خويا، هضرت معاك انت، هضرت معاك، ما هضرتش معاك يا اخي، مانيش نهضر معاك. على ترشني، على ترشني، على ترشني. ما نريحش انا كي رشني. نريح في بلاصتي. l'essence يا خويا شي عندنا briquet. يا سهل هذه قالت لنا نعاونوكم وراهي معاونا زعما تعيطي la police، عيطي la police. اللي عمره ما ربح ما عنده ما راح يخسر. طبعا هكذا واش راني ندير انا؟ نروح لاسبانيا. هذه دنيا. لا ما كان والو. ما كان والو. لابسي لاكوس وانا اللي كنت فيها. ما وصيتش واش قال لك ها؟ قلت لك انا نعاونكم. تعاوننا. بالله غير قول له احلف احلف. براس ولدي غير نخرجوا دروك منا نروحوا في رحبه اللي راكم باغينها نديرها لك، واللي راك باغيها نديرها لك. إيه شوف. تعيط la police. اسمعني، ادي تليفونات نعطوك تليفونات. من ندير تليفون راح تبين. نهضر معاك. شوف في ولادنا حنا عندنا. انا ما حتى واحد. ما تشوف حتى واحد. انت مزوج؟ حنا عندنا. انت مزوج؟ انا ماشي. خليه يهضر. بصح خليني نهضر. قلت لك انا نعاونكم، ارواحوا خلونا كاع من هادو كاع خلينا منهم. كون ما نجيبلكش الفيزا دروك انا تروح معايا، راني مقاري l'auto في ال parc. خلينا منهم. عندي اودي بيضاء ماشي تاعي، بصح ماشي تاعي، راه manager l'agence تاعي جا معايا يوصلني، وهذا immigré يعاونكم اقسم بالله غير يعاونكم. والله يعاونك. وما خلينا من هاد الهضرة. ما تهضرش. زعما اسمعني هضروا معايا انا نهضر معاكم. انا جان والله انت المشاكل هذه. هذيك. واش نديروا هكا؟ تعاونوا. قلت لنا نهضر معاك والله غير تهضر معايا انت، والله غير تجي تهضر معايا. اسمعني مروان، انا غادي تروح معايا دروك، خلينا من هادو. ماشي تقول كي نوصلوا للشط غادي نديروا مشاكل، انا نعاونكم يا براس ولدي ما نروحوا. قلت لك انا نعاونكم، اسكت انا نعاونكم. هادو خلينا منهم، خلينا من الهضرة تاع la police، واحد ما يتوشيكش. وين درنا فيزا؟ نجيبها لكم هنا في Alger، ندير لكم rendez-vous. شنقل. ها كيما تبغي نديرها لك، parce que نقول لك حاجة. اسمعني مروان اسمعني مروان. هاي انا حضر. ما تهضرش معاه، نهضر معاه هو. اروح مروان. ما تفتحش. معليش معايا انا. معليش نجي مع خويا انا انا دوك نفهمك دروك. انا manager تاعي يخدم في الاخر في كيقولها تاع فرنسا. هاد التشكيل هذا هادو والي هادو فيزا، وهادي فيزا اللي تهضر عليها والو. كون ما نجيبها لكش انا ونفصل لك هادو اللي تهضر عليهم. خلص لي billet، عاوني في ال billet. يا ودي كي نجيب لك الفيزا وما نعاونكش انت مهبول والك. انا نديك وانا نرسلك وين راك باغي تروح. راك ربحت ال loto. اقسم لك بالله غير انا نعاونك. انا نقول لك اقسم. شوف اسمعني حميده. الله يهديك. اسمعني. هي الاولى. هي الاولى. ما راها هادو خليهم يروحوا. هي قالت يروحوا نعاونوا. هذه مرا. فوتنا ميسو. السلام عليكم. سلام. هذه مرا. عندي procès. ما عندكش passeport؟ ما عنديش. نخرجوا عندي 20 مليون procès. انا دروك كي نخرج وين تسكن انت هنا في Alger؟ نسكن في الحراش. نروحوا انا وياك الحراش. جيب لي كوا تاع كي يقول لها نكوة نكوة. لا ماشي نكوة، نكوة شنو دير فيها؟ ما تفهمنيش ما تفهمنيش ما تفهمنيش. صح نهضروا. شعل. هذه تسمى حبوب. ما تسهلش بليك، ما تسهلش. هو يهضر. شدوا بريك، شدوا يدو، شدوا يدو، شدوا يدو، شدوا يدو. هاي اللي كيدو اللي فيها البريك. يا حبيت نحيتوها له. très bien. ما جابونا ميدا. على راك ترش فيا، على راك ترش فيا، على راك ترش فيا. شدوا يدو، شدوا يدو، ويرش فيا، ويرش فيا. هايلك هايلك. لا الشيطان. احمر ولا عندك راه. ارميها له، ارميها ارميها. رشها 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 رشها. الخلعة راهو جاك l'essence، زادو الحراقة اليوم la souffrance. كونك هاني هادي caméra cachée، جدو حسن هو اللي وصاني، هادي كاميرا فيها بزاف المعاني. ها يا المختار درنا الفيزا، يوم كان لا فيزا لا passeport، ما هذه إلا الكاميرا المخفية تحويسة في بابور. تحويسة في البابور، في ال danger راك الدور. تحويسة في البابور. اليوم ضحية تحويسة في بابور caméra cachée في الجزائر TV، notre joueur international و joueur تاع مولودية العلمة مختار. مرحبا بك، خلود هذاك جاسمين، مستر ابي احمد ومروه sans oublier notre commandant de bord سي الميلود يا رئيس العصابة و l'équipe technique. مازالك مازال stressé. مازال. واش يقول المناصرين اللي يحبوا كاع يجيكم؟ واش نقول لك، انا كاع العام حارز روحي من جدو حسن. هذه هي، جا طحت في ال piège اليوم، الله غالب. هذه هي، ونقول لكم حرسوا رواحكم منها، ما ديروش فيه الامان. الناس اللي تخمم في الحرقة انا نقول لهم والله يا ربي يهديكم، ثم هذه حرقه وكل شيء، ثم منها راك تخسر مع ربي وتضحي بحياتك ومنها ان شاء الله. انا نقول لهم يخطوهم من هذا الشيء، الناس راهم بكواعط امورها تجي تعيش هنايا. نتمنى لهم ان شاء الله ربي يوفقهم ان شاء الله ويقعدوا غير هنا في البلاد، pourquoi pas ينجحوا ان شاء الله. هذه ان شاء الله. ولكم صحة فطوركم، وزيدوا نقول لكم صحة سحوركم، زيدوا واحد اخر غدوه ان شاء الله. أما أنتم مشاهدينا، ضيف حلقة الغد توفيق النضرومي في نفس التوقيت وعلى نفس القناة الجزائر TV.